اهلا وسهلا وليدات مره اخرى. وصلنا ليكزارسيس نيميرو 4 ديال لي زيكزارسيس بروبوزي في العلم اللي هما نورمالمون 7. نتمنى انني نقدر نكمل معكم السبعه في هاد لي دو جور ان شاء الله. المهم وصلنا ليكزارسيس 4. ليكزارسيس 4 الجديد فيه هو انه فيه دو بارتي. ردوا البال، لا بليبار ديال لي زيكزارسيس كيتلاحوا في ليكزامان راه كيكونوا فيهم دو بارتي. شنو هو الدور ديال لا بروميير بارتي؟ لا بروميير بارتي تو سامبلومون بحال قلتي واحد الوسيله باش نقدروا نفكوا او نبسطوا لا دوزيام بارتي. نشرح لك اكثر. لوبجي ديال ليكزارسيس، الا شتي معايا ليكزارسيس اللي عندك دابا ولدي، شوف معايا مزيان ليكزارسيس اللي عندك، راه ديجا غيتافيشا في ليكرون وديجا سي بارطاجي سور انستغرام. ليكزارسيس 4 لا دوزيام بارتي فيه شنو هي لا فونكسيون اللي عندنا؟ اف دو اكس ايكال اكس كاري موان 1 سور اكس كاري الان دو اكس. هاد الناس ملي يشدوا ديك لا فونكسيون اف دو اكس هذه اللي دوينا عليها وخدموا لا ديريفي ديالها، خرج لهم في الوسط اكس كاري موان 1 بلس 2 الان دو اكس. وحلو انهم يدرسوا الاشاره ديالها. اش داروا؟ لحق صعيب درس الاشاره ديال شي حاجه فيها اكس وفيها الان ديال اكس، غيصعب لك كي غدير تجبد هاد اكس. اي حاجه غتطبقها هنا خصها تطبق على اكس، دونك الا فكيتها هنا غتوحلها هنا. بمعنى اخر شدوا ديك البسط ديال اف بريم ولاحظ معايا هبط لا كيستيون نيميرو 5 ا في لا بارتي 2. 5 ا في لا بارتي 2 غتلقى نعم سيدي انهم باردون ماشي 5 ا 3 ا غتلقاهم كيطلبوا نعم سيدي مونطري كو اف بريم ايكال جي دو اكس على اكس على بيسونس 3. داكور؟ دونك خرجت لهم في اف بريم جي الفوق على اكس على بيسونس، هي ماشي خرجت لهم جي، خرجت لهم اكس كاري موان 1 بلس 2 دو اكس. ما عرفوش درسوا الاشاره ديالها، اش داروا؟ سماوها جي، حطوها وهما يدرسوها وحطوا طابلو دو فارياسيون ديالهم ديال جي، وقدروا يجبدوا لو سين ديال جي من خلال طابلو دو فارياسيون كيف ما غنديروا حنا ان شاء الله. وهما يمشيو يفكوا الحريره ديال لا دوزيام بارتي بهذا المعنى بكل بساطه. هذا الشيء اللي كاين. دونك على بركه الله غنبداو نعمل سيدي. بيان سور الله يرضي على ولدي، خصك تكون شتي ليكزارسيس 1 ليكزارسيس 2 ليكزارسيس 3. خاصك تكون حاط حداك نورمالمون الريزومي ديال البرونش انفيني والريزومي ديال الالان اللي حتى هما ديجا بارطاجي في انستغرام. داكور؟ على بركه الله نمشيو لا بروميير بارتي. لا فونكسيون اللي عندنا جي دو اكس ايكال اكس كاري موان 1 بلس 2 الان دو اكس. لو دومين ديفينيسيون اللي قالوا لنا هما واللي بلا ما يقولوا لنا خصنا نعرفوا حنايا عندنا الان دو اكس. شكون اللي في قلب الان اكس؟ هاد اكس خاصو يكون ستريكتومون بوزيتيف، دونك سي 0 بلس انفيني، دونك سي تو افي نورمال. لا بروميير كيستيون اللي عندنا في لا بارتي 1 هي حسب لينا جي بريم. بيان سور الا بغينا نحسبوا جي بريم دو اكس، اول حاجه كنديرو كنشدو لا فونكسيون ديالنا كنعملوها اونتر بارونتيز وكنكتبوا بريم. اي جو بوز لا كيسيون، واش عندي الموا وعندي البلوس؟ هادشي اللي عندي. اذا لا عندك الموا وعندك البلوس، ولا عندك الموا الموا ولا البلوس بلوس بلوس، دونك فيما كيكون البلوس الموا كتخدم كل بارتيه بوحدها. بمعنى اخر ديريفي ديال اكس كاري بوحدها موان ديريفي ديال 1 بوحدو بلوس ديريفي ديال 2 الان دو اكس حتى هي بوحدها. مزيان. الديريفي ديال اكس كاري لا يخفى عليكم ان القاعده اللي غتخدم عليها ديال اكس كاري في الديريفي هي القاعده اللي كتقول لنا الا عندك اكس اس شي حاجه وباغي دير بريم ديريفي، نزل ديك الحاجه عمل اكس ونقص ليه اس، نقص ليه من الاس ديالو نقص ليه واحد. اذا الديريفي ديال اكس كاري غادي تنزل 2 ها هي وغنكتب اكس كانت اس 2 ولا على بيسونس 2 غتولي على بيسونس 1 لحقاش نقصنا واحد. مزيان. الديريفي ديال عدد، الديريفي ديال اي عدد بوحدو مثلا ا سي 0، الديريفي ديال واحد دونك سي 0، دونك هنايا عندي موان 0. مزيان. بلوس الا عندك عدد مضروب شي حاجه فيها اكس بلا ما دير شي بلا ما تفرص راسك مع داك العدد، خلي العدد على الافتقار، دير فقط ديريفي ديال الحاجه اللي فيها اكس. يعني الان دو اكس، شنو هي الديريفي ديال الان دو اكس؟ دونك الان دو اكس عرفنا ان الديريفي ديالو في لي فيديو السابقين هي 1 سور اكس. مزيان. دونك هنا تو سامبلومون سي 2 فوا 1 سور اكس. متفقين؟ متفقين. دونك شنو هي النتيجه؟ عندي جوج اكس زائد جوج في واحد على اكس هي جوج على اكس. هنا بيان سور ديما خصني نكون كنحسب في لا فونكسيون ديريفي وانا كنقلب على لو سين. بحال دابا هنا سي با لا بين انني نمشي ندير اي حاجه واحده اخرى، لا نعمل ولا نوحد المقامات. غتقول لي علاش؟ غنقول لك تو سامبلومون يا ولدي العزيز، تو سامبلومون لحقاش هذه موجبه وهذه موجبه. غتقول لي علاش؟ غنقول لك لاحظ معايا الدومين ديفينيسيون اللي حنا خدامين فيه، هاد اكس اللي حنا خدامين فيه كينتمي 0 بلس انفيني، اذا موجب. اذا نضرب في جوج غيبقى موجب، الا شديتو وعملتو في المقام راه موجب قطعا، ونضرب في جوج دونك اصلا هذه البارتيه موجبه وهذه البارتيه موجبه وبيناتهم البلوس، اذا كل شيء موجب. اذا جي بريم تو سامبلومون راها موجبه، دونك سي با لا بين دالي بلو لوان، il faut s'arrêter ici باسكو هنايا تقضى الغرض ديال جي بريم. داكور؟ دونك حسبنا جي بريم وقفنا هنا. في لا دوزيام كيستيون غيطلبوا مني نيتيدي لو سين
ديال G'. Donc étudier son signe et établir le tableau de variation ديال G. لاحظ معايا. On a d'abord نتكلم على le signe de G'. On a x supérieur strictement à 0. Donc 2x plus 2 sur x, c'est positif. Donc G' de x, elle est strictement positive, quel que soit x, appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. Dit maintenant, 2x plus 2 sur x, elle est positive. Donc, puisque G' elle est positive, نقدر نمشي بكل بساطة التلاميذ اللي قالوا لي كنتخلعوا من طابلو دو فارياسيون. طابلو دو فارياسيون هو نتيجة ديال الخدمة ديالك. لاحظ معايا مزيان اش غادي يوقع دابا. الوغ عندنا الفوق ديما كنسبقوا اكس وكنحترموا الدومين ديفينيسيون حنا فيه سي 0 بلس لانفيني. جي بريم دو اكس اللي حسبناها لقيناها موجبه بيان سور زيرو ما داخلش معنا فيه دو بار من جي بريم حتى جي. جي دو اكس بما ان جي بريم il est positif donc g elle est strictement croissante. De cette façon غادي نكونوا حطينا لو طابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون جي. هنا كاين واحد العدد عطاونا نحسبوا الصوره ديالو او عطاونا الصوره ديالو اللي هو 1. دونك دي زيكزارسيس كيطلبوا منك تحسب الصوره ديالو. باش تحسب الصوره ديال 1 سي تري سامبل. في كيلكو زيكزارسيس يطلبوا منك تحسب الصوره ديالو. من الاحسن تعلم. دونك الا عوضت اكس بواحد غتكون عندي 1 او كاري موان 1 بلس 2 ln دو 1. معروف ان ln دو 1 شحال كيساوي 0. اذا هذه مشات. و 1 او كاري هي 1 1 موان 1 سي 0. دونك ليماج ديال 1 سي 0. غتقول لي اش حسبنا الصوره ديال واحد. غنقول لك تبع معايا مزيان. هذا واحد اللي طلبوا مني نحسب الصوره ديالو كيلكو باغ الي لا. الصوره ديالو اللي حسبناها ولدي شحال لقينا 0. لاحظ معايا دابا لا تخوازيام كيستيون غيقول لك نعم سيدي ديدوير لو سين دو جي من لو طابلو دو فارياسيون. كومون اون فا ديدوير لو سين. هنا نورمالمون تبع معايا غنشرحها بواحد البساطه رائعه جدا غتفهم فيها لو سين ديال جي دو اكس. الوغ كندوي دابا على جي. هاد لا فليش اللي كتشوف فيها هنا طالعه بحال هكا اش كنعنيو بها؟ ما كنعنيوش بها بيان سور ان فيكتور متجهه نو. كنعنيو بها ان هادو راهم اعداد. هاد الاعداد اش كيمثلوا لي الصور ديال لي زيكس اللي هنا ما بين 0 و 1. الصور ديالهم غاديه وكتطلع يعني غاديه وكتطلع. هي غاديه وكتطلع واحد الوقت غادي توصل للزيرو. اذا مادام هي جالسه كتطلع واحد الوقت توصل للزيرو اذا هي فين كانت؟ هي كانت نعم سيدي في السالب. دونك جميع هاد الاعداد اللي هنا اللي هما صور ديال الاعداد اللي زيكس اللي هنا هما صور سالبه. كلشي سالب لحقاش واحد الوقت عاد وصلنا لزيرو. ملي سي اكس وصل لينا لواحد. اون فوا اكس كيوصل لواحد لا فونكسيون كانت طالعه الصور كانوا طالعين هنايا غيوصلوا للزيرو ملي وصل اكس لواحد. طيب الى اكس فات لواحد الصور مازال طالعين اذا فاتوا الزيرو خلاو الزيرو مورا ظهرهم. اذا هنا جميع الصور اللي عندي هنا كلها موجبه. سي تري امبورطون نفهم هاد الوضعيات اللي يكون فيها لو طابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون ديال لا بروميير بارتي. سي تري امبورطون. اذا دابا الا دزتي نتايا وخدمتي هذا النوع غادي تفهموا اكيد. دونك هنايا كيبان على ان الا كان اكس من 0 ل 1 صوره سالبه جي دو اكس كتكون سالبه. والا كان اكس ديباس لواحد الصور يعني جي دو اكس كتولي موجبه. الطريقه كيفاش غادي نكتبوا هذا الشيء يا استاذ؟ انا نقول كيفاش غادي نكتبوا هذا الشيء. الوغ تبع معايا مزيان. دونك سي لا كيسيون نيميرو 3 ديال لا بروميير بارتي. الوغ اش كنقولوا هنا؟ كنقولوا on a ou là d'après le tableau de variation G est strictement croissante. ضروري دور هاد croissante علاش؟ لحقاش غادي وكتطلع croissance sur quoi? Sur l'intervalle 0 plus l'infini. Sur l'intervalle كنعنيو بها فين كيلعب x دائما. دونك مع x كيبوجي من 0 plus l'infini لا فونكسيون ديالنا elle est croissante. كنقولوا elle est croissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. مزيان. الوغ حاجه واحده اخرى هنايا شوفني اش غادي دير وحضر معايا مزيان. سي لا فاصون باش خاصك تكتب لا ريبونس. هنا غنتكلم على المجال الاول اللي هو 0 بلس لانفيني 0 1 باردون. دونك غنقول هنايا كيلكو سوا ما درت والو. هذيك كيلكو سوا هذيك لا فراس تسميناها ان جلوبا سي لو كوانتيفيكاتور يونيفرسال كيتسمى. دونك كيلكو سوا اكس ابارتيان غنقول لهم نعم سيدي كان اكس من 0 ل 1 من الاحسن ندير الانترفال فيرمي لحقاش ما عندناش مشكل واحد. كيلكو سوا اكس ابارتيان انترفال 0 1. اش كتعني هذه؟ هذه كتعني على ان سي اكس بيان سور راه اكبر من 0 ولكن او ميم طون راه صغر من 1. صغر من 1 وبيان سور راه
اكبر من زيرو ما نحتاجوهاش هنايا. اللي كيهمني دابا هنا هو انني نكتب اكس اصغر من يساوي 1 لان اكس صغر من 1. لاحظ معايا لا فونكسيون اي لي كروسونت. ملي كتكون لا فونكسيون كروسونت عندك ا صغر من بي حتى الجي ديال ا كتكون صغر من جي ديال بي. هذا هو معنى ان الفونكسيون كروسونت. قد ما كبر اكس قد ما كيكبروا الصور. اذا اذا كان ا صغر من بي جي ديال ا كيكون صغر من جي ديال بي. الشيء اللي غادي يخليني نكتب هنا دونك جي دو اكس غيكون اصغر من يساوي جي دو 1. متفقين؟ اذا هنا اش كنعنيو؟ كنعنيو ان جي دو اكس غادي يكون اصغر من يساوي جي ديال 1 شحال هي زيرو. حنا قلنا لهم دين فاسون ماتيماتيك ان لوغسكو اكس جو اونتر 0 و 1 لي زيماج ils sont négatifs. دونك هذه هي لا فاسون اللي كيبغي يشوفها المصحح في الامتحان او من لي فاسون اللي كيبغي يشوفهم المصحح في الامتحان. الوغ دابا غنمشيو نتكلموا بنفس الطريقه على لو دوزيام انترفال اللي هو 1 بلس لانفيني. اش غادي نقولوا لعنا سيدي؟ غنقولوا واحد ليطوال وحده اخرى وغادي نقولوا كيل كو سوا اكس ابارتيان لانترفال الاخر حتى هو فعلا من جهه واحد ما فيهاش مشكل. من الاحسن كاع 1 بلس لانفيني. اش كتعني هذه؟ كتعني ان سي اكس مالو اكبر من او يساوي واحد. اكبر من او يساوي واحد. توجور لا فونكسيون الي كروسون. دونك عندك الحق الا كان اكس كبر من واحد اذا الصوره ديال اكس كتكون كما الصوره ديال واحد. دونك ملي كتكون لا فونكسيون كروسون دخل لا فونكسيون هنا وهنا ما تغيرش متفاوته. ملي كتكون ديك كروسونت كيوقع العكس. الوغ هنايا كتعني ان جي دو اكس مالها سيبيريور ايغال جي دو 1. اش كتعني هذه يا ولدي عاوتاني؟ ان جي دو اكس سيبيريور ايغال جي ديال 1 سي 0. داكوغ؟ دونك جي دو 1 سي 0. دونك نكونوا عاوتاني بينا لهم على ان جي في الانترفال من 1 بلس لانفيني الي بوزيتيف. داكوغ؟ دونك دو سيت فاسون غادي نكونوا تمنيو على الاشاره. الا بغينا نديرو ان بتي ريزومي نقدروا نديرو هذا البتي ريزومي دو سيت فاسون كي تري سامبل. كيل كو سوا اكس appartient 0 1 g de x malha inférieur ou égal à 0. Et quel que soit x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini, mal g de x نعم سيدي il est supérieur ou égal à 0. Donc هذه هي الخلاصة ديال la première partie اللي غادي تصوفينا نورمالمون في la deuxième partie اللي هي ديال la fonction f. Alors على بركة الله نمشيو مجموعين la deuxième partie. La deuxième partie, شنو لا فونكسيون اللي عطينا؟ لا فونكسيون اللي عطينا f de x كتساوي لعنا سيدي x carré moins 1 sur x carré moins 1 sur x carré ln de x. داكوغ. هنايا لعنا سيدي حتى الدومين ديفينيسيون ديال جي ديال f عطينا الدومين ديفينيسيون ديال f شنو هو 0 plus l'infini. C'est tout à fait normal. Pourquoi c'est tout à fait normal? Parce que ln حاجة x est strictement positif. اللي كنقول strictement positif أكبر قطعا من زيرو. إذا راه ديجا كيخالف زيرو إذا حتى هذا المقام راه غنكون مرتاح عليه لحقاش ما عمره ما يساوي زيرو لحقاش أصلا x كبر من زيرو. Donc dans définition elle est logique. مزيان. La première question. Bien sûr سماو لا كور ديالها سماوها c de f. Je dois la mettre dans la tête باش في les interprétations ديالي نسميها c de f. La première question, calcule limite 0 plus et interpréter géométriquement, graphiquement ce résultat. Donc la première question, c'est la limite. شنو هو الغرض ديالهم من هاد la limite؟ يعرفوا البرانش انفيني à droite de 0 اش واقع à droite de 0. Donc الدخله شنو هي؟ الدخله هي خصنا نعرفوا شنو هي la limite ديال f de x quand x tend vers 0 plus. لحقاش طلبوا مني في الاول 0 plus. Alors égal la limite عندنا عام سيدي x carré moins 1 sur x carré وعندي هنا ln de x وعندنا monsieur x il tend vers 0 plus. دونك شنو هي لي زانفورماسيون اللي خاصها تكون عندي عاوتاني؟ تو سامبلومون رد معايا البال مزيان. إلا عندك ان نومبر sur 0 plus نورمالمون راه يا اما بلس لانفيني يا اما موان لانفيني حسب الاشاره ديال العدد الفوقاني اسكو سي بوزيتيف ولا نيجاتيف. ملي كيكون ال بوزيتيف ولا بوزيتيف كتكون عندي بلس لانفيني. ملي كيكون ال نيجاتيف كتكون عندي موان لانفيني. ثاني حاجه غنحتاجها وليدي عاوتاني ما تقولش لي راك باقي ما عارفش ان الليميت ديال ln دو اكس كون اكس طون فيغ 0 بلس سي موان لانفيني. دونك هاد لي زانفورماسيون خصهم يكونوا عندك. لاحظ معايا كيفاش غادي نوضفهم دابا هنا. تساوي 0 au carré c'est 0.
دونك موان زان كتبقى عندي ها هي موان زان. لتحت زيرو او كاري سي زيرو، مي سي ان زيرو بلوس. علاش؟ لحقاش لو كاري ولحقاش اصلا حنايا ادغوا دو زيرو، ديما ادغوا دو زيرو كيكون بوزيتيف، دونك سي ان زيرو بلوس. فوا الان دو اكس في زيرو بلوس شنو هي؟ هي موان لانفيني، داكوغ؟ الوغ موان 1 سور زيرو بلوس هي موان لانفيني، وموان لانفيني مضروبه عاوتاني في موان لانفيني غتعطينا نعم سيدي بلوس لانفيني، لحقاش الضرب ديال لانفيني ما فيهش مشكل. دونك بيان سور الله يرضي على ولدي هذه طريقه ديال التفكير ديال دماغي ودماغك، ما خاصهاش تكتب نورمالمون في الامتحان بحال هكا، خاصك تكتب النتيجه وخاصك تجي تقول كار تحسب لينا ليميت ديال اكس او كاري موان 1 سور اكس كاري، غتسميها موان انفيني، غتكتب كار البسط كيمشي موان 1 والمقام كيمشي 0 بلس، وغتجي وتقول لنا كار عاوتاني ليميت ديال ان دو اكس ايكال موان انفيني، غير عفاك مو صحيح انك ضابط شغلك وانك ما كتنقلش وما كتلعبش. داكوغ؟ دونك ديجا لا ليميت في 0 بلس elle nous a donné plus l'infini. Alors, هنا بيان سور اش كيطلبوا مني هاد الناس؟ كيطلبوا مني الانتربريتاسيون غرافيك. اي تلميذ ضابط شغل وحاط حداه دابا الريزومي ديال لونج انفيني غيبان لي ان الا كان اكس كيمشي لواحد العدد وكيخرج لي لانفيني، كنقولوا سي دو اف ادمي ان اسامبتوت فيرتيكال ديكواسيون اكس ايكال هاد العدد وكنسكت وكناخذ النقطه ديالي. دونك سي سكون ابل l'interprétation graphique. Donc, en gros, C de F admis une asymptote. Donc, les phrases sont déjà موجودين في الرésumé verticale d'équation x égale هاد العدد اللي كيقول ليه. متفقين؟ دونك عرفنا دابا اش واقع في 0 بلس، عندنا واحد لا دغوات عموديه الداله جايه معها. منين جايه الداله؟ من الفوق، اكيد الداله غتكون جايه ادوار دو زيرو من الفوق، اذا في الغالب غتكون ديكروسونت. اللي من ديال زيرو هادشي غادي نشوفوه من بعد بيان سور في لي زوطر كيستيون. لا دوزيام كيستيون اللي عندنا الوليدات هي طلبوا مني نحسب لا ليميت ديال الداله كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني. بسم الله. دونك ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني ايغال ليميت ديال x carré moins 1 sur x carré في ln de x quand x tend vers plus l'infini. Encore une fois خصني نرد البال وخصني نخدم شويه ليا. شنو هو المعلومات اللي خصهم يكونوا عندي؟ المعلومات اللي خصهم يكونوا عندي هو ان التلميذ خصو يفهم ان هذه سي فونكسيون راسيونيل بوحدها. الا جربتيها بوحدها x au carré moins 1 sur x au carré سي فونكسيون راسيونيل، يعني بولينوم على بولينوم، بولينوم دوزيام دوغري مقسوم على بولينوم دوزيام دوغري. الا كان x كيمشي بلس لانفيني او موان لانفيني من حقك تختار اكبر اس الفوق على اكبر اس لتحت. بمعنى هنا تو سامبلومون غادي نحسبوها هنايا. دونك غنقولوا ليميت ديال x كاري moins 1 sur x carré comme x tend vers plus l'infini. Normalement c'est la limite ديال اكبر اس الفوق على اكبر اس لتحت، ومن بعد كتقلب على الاختزال. x كاري مع x كاري غتعطيني 1. اذا هذا الجزء اللي هنايا النهايه ديالو هي 1. وهنايا التلميذ عاوتاني خصو يكون عارف على ان ليميت ديال ln دو x كون x tend vers plus l'infini معروفه هي اش؟ هي بلس لانفيني. اذا هذه 1 وهذه بلس لانفيني. دونك تو سامبلومون هنايا اش غادي نقولوا؟ غادي نقولوا ان هذا عطاني 1 وهذا في الدرس كيعطيني نعم سيدي بلس لانفيني، وواحد في بلس لانفيني هي شناهي؟ هي بيان سور بلس لانفيني. داكور؟ بيان سور هنايا غادي نزيدو اي ليميت ديال ln دو x quand x tend vers plus l'infini, normalement c'est plus l'infini. بهذا الشكل غنكونوا جاوبنا على ليميت في بلس l'infini. بيان سور هادشي اللي غيرد عليكم هذه خدمه ديال العقل. انت الورقه ديالك خصها تكون مضبوطه، ما يكونش فيها يعني هاد لي فلاش وهادشي، دير ديريكتومون النتيجه وتقول لهم علاش كل جزء اش عطاني. مزيان. من بعد في لا دوزيام كيستيون هذه ا، في لا دوزيام كيستيون بي كيطلبوا مني نعم سيدي نحسب اش؟ نحسب واحد لا ليميت شنو هي؟ اللي هي الليميت ديال اف دو اكس على اكس. علاش كيطلبوا مني نحسب الليميت ديال اف دو اكس على اكس؟ دونك اي تلميذ عنده الريزومي غادي يفهم انه باش نعرفوا اش واقع في بلس لانفيني لابد نبداو بلا ليميت في بلس لانفيني. بلس لانفيني عطاتني بلس لانفيني، حسب الريزومي ما تقدر تقول والو، خاصك تمشي تحسب اف دو اكس على اكس. هادشي اللي غنديرو دابا. الوغ تساوي ليميت
ديال اش ديال اف دو اكس على اكس يعني اكس كاري موان 1 سور اكس كاري ln دو اكس الكل على اكس كون اكس تنفيغ بلس لانفيني. الوغ إلا فكرنا فيها كيف ما هي ديجا اف دو اكس عطاتني بلس لانفيني، دونك بلس لانفيني على بلس لانفيني ما عمرها ما تعطيني شي حاجه مناسبه، دونك لحقاش سي فورم انديتيرميني، لحقاش لانفيني على لانفيني فورم انديتيرميني. الوغ هنايا ما غنمشيو نوحدو المقام، تو سامبلومون سكون فا فار غادي نديرو واحد اللعبه سميتها لا سيباراسيون اللي دويت عليها في ليزيكزارسيس. شنو هي لا سيباراسيون؟ اش قصدت بها؟ قصدت بها انه مثلا اذا كان عندك ا فوا بي الكل على سي لك كامل الصلاحيه وكامل الحريه ان هاد السي في المقام تلعب بها تحت من اي واحد فيهم فقط، ما تلعبش بها تحت من بجوج. مثلا تقدر تقول هي ا فوا بي على سي، كيف ما تقدر تقول هي ا على سي فوا بي، دونك غتختار وحده فيهم اللي غتصوفيك. الوغ حنايا كي سكون فا فير ماتنون، تبع معايا مزيان. انا في نظري التلميذ الا كان عارف هاد النهايه حتى هي مهمه بزاف، سو سون لي ليميت ديال الدرس خصهم يكونوا في دماغك. الان دو اكس على اكس كون اكس تنفيغ بلس لانفيني معروفه سي زيرو. دونك علاش ما نلعبوش بهاد اكس تحت من الان دو اكس باش تكون لي هادي؟ بمعنى اخر بغيتك تفكر معايا وتشوفها بهذا الشكل، دونك ايغال ليميت ديال اكس كاري موان 1 سور اكس كاري فوا ln de x sur x quand x tend vers plus l'infini. متفقين؟ متفقين. الوغ دونك هنا هذه راه هي ا وهذه هي بي وهذه هي سي، دونك اختاريت نعمل ا فوا بي على سي، يعني اختاريت نعمل هذه ا فوا بي على سي. الوغ هنايا حسب ما قلت قبيله بيان سور هذه سي فونكسيون راسيونيل كوم اكس طون فيغ لانفيني، كنختار اكبر اس على اكبر اس تعطيني واحد كيف ما قبيله، دونك هنايا عندي 1. وهذه حسب الدرس اللي قلت خاصك تكون عارفها سي زيرو، و 1 فوا زيرو سي زيرو. مزيان دونك حنا حسبنا النهايه باش بسامبل سيباراسيون اللي بينات ليا جابت الاكس تحت من ان دو اكس، لحقاش انا من مصلحتي انه يجي اكس تحت من ان دو اكس الا كان اكس بيان سور كيمشي بلس انفيني، ماشي اكس كيمشي زيرو بلس، الا كان اكس كيمشي بلس انفيني. طيب خدمنا لا ليميت ديال اف دو اكس على اكس في الانفيني عطاتنا زيرو. شوف هي لي برونش انفيني اش غتلقى؟ غتلقى تو سامبلومون سي دو اف ادمي ان اسيمبتوت باردون سي دو اف ادمي ان برونش بارابolique de direction l'axe des abscisses au voisinage de quoi? Au voisinage de plus l'infini. يعني هاد لا فونكسيون عندها واحد لا برونش بارابوليك، لا برونش بارابوليك هي اللي كتكون دايرها، دونك سوا دايرها سوا دايرها. دونك شنو هي لا ديريكسيون ديالها؟ لاكس دي زابسيس. الوغ نكتبو وغنشرح لك الشكل غابيدمون اش كنقصدو بها. دونك لانتربريتاسيون غرافيك، دونك لانتربريتاسيون غرافيك غنقولو سي دو اف لحقاش مسميو سي دو اف ادمي une branche parabolique. Donc une branche parabolique مالها de direction، عندها واحد ديريكسيون، هادشي شفناه في لي برونش انفيني دو ديريكسيون l'axe des abscisses، l'axe des abscisses، وهادشي فين au voisinage de plus l'infini. يعني إلا لاحظتي معايا ها لو روبير، ها لاكس دي زابسيس وهذا لو نوار اللي هنايا اوريزونتال. ما معنى برونش بارابوليك ديريكسيون لاكس دي زابسيس؟ يعني هما نورمالمون ديال لاكس دي زابسيس كاين 4 لين، يا هذا يا هذا يا هذا يا هذا. هادو بجوجهم ديال بلس لانفيني، هادو بجوجهم ديال موان لانفيني. حنا عندنا فازون ديال بلس لانفيني، اذا دماغي خصو يفهم لنا ماشي هادي ماشي هادي، وحده في هاد الجوج حسب واش لا فونكسيون كرواسونس غنختار الفوقانيه، ولا كان عندي كرواسونس غادي نختار التحتانيه. دونك هذه غير باش تاخذ فكره على لي زالير، لحقاش لي زالير كيسولوا لا فورم باش نقول لك هاد الجمله اللي كتبتي ماذا تعني. دونك غيكون واحد في هاد الجوج هادو، داكوغ. دونك هنايا غادي نحيد بيان سور هادشي باش نكملوا لي زوطخ كيستيون ونكملوا ليتود ديال لا فونكسيون. وإلا لاحظتوا دابا راه حنا ديجا كملنا اش واقع في بلس لانفيني كيف ما كملنا قبيله اش واقع في موان لانفيني. دونك باش الخدمه دابا ديالنا تكون كامله ومكموله خاصنا نعرفوا لي فارياسيون، يعني امتى لا فونكسيون كتكون كرواسونت وامتى لا فونكسيون كتكون ديكرواسونت. سي سكون فا ديكوفرير انصامبل في لي كيسيون سويفونت ان شاء الله. الوغ 2 حيدنا ا و بي، دابا غنمشيو نعمل سي ديال 3
اللي هضرت لكم عليها قبيله 3a كيطلبوا مني 3a كيطلبوا مني مونطري كو اف بريم دو اكس راها غتساوي جي دو اكس على اكس على بويسونس 3. دونك هذا اون فوا طلبوا مني هذه، بالنسبه لك هذه يا وليدي ولات ان بوت خاصك توصل ليه، خاصك توصل ليه. الوغ لاحظوا معايا كيفاش غادي نوصلوا لهذاك الشيء اللي طالبين باستعمال لي ريغل ديال لا ديريفي على بركه الله. اف بريم دو اكس اصلا اف هي هذه، دونك بحال عندي اكس كاري موان 1 سور اكس كاري ln دو اكس، هذه كامله غنعمل ليها بريم. مزيان. دونك هنايا اول حاجه غنفكر فيها بدون اي تردد عندي الضرب ما بين جزئين. ملي كيكون عندك الضرب ما بين جزئين، مثلا عندك اي مضروبه في في، لا ديريفي ديالها هي الاولى بريم في الثانيه عاديه بلس الاولى عاديه في الثانيه بريم. بمعنى هنا tout simplement qu'est-ce que je vais faire, je vais mettre x carré moins 1 sur x carré على اعتبار ان لا بارتي الاولى مضروبه في لا بارتي الثانيه عاديه بلس دابا لا بارتي الاولى هي اللي عاديه، فاش نضرب هادشي في لا بارتي الثانيه بريم. متفقين؟ متفقين. الوغ دابا عاوتاني غيتفرض عليا لا بارتي الاولى ديال ان بريم فيها بسط على مقام. غادي نتذكر القاعده اللي كتقول لي الا كان عندك بسط على مقام وباغي دير ديريفي، نعم سيدي، البسط بريم في المقام عادي موان البسط عادي في المقام بريم، الكل على المقام او كاري. مزيان. دونك هنا غادي نحتاج شويه ليسباس مي اون فا فير افيك لي مويان دي بور. الوغ عندي اكس كاري موان 1 بريم في اكس كاري عاديه موان دابا اكس كاري موان 1 هي اللي عاديه، فاش نضربها على 50 نضربها في اكس كاري ولكن بريم، الكل على اكس كاري المقام ارفع باباه الكاري، واخا هو فيه الكاري ماشي صغير المقام خصو ترفع الكاري، دونك حطيت اكس كاري ورفعت الكاري مضروبه في الان دو اكس عاديه. غتسمحوا لي غنكمل هنايا. دونك بلس اكس كاري دابا موان 1 على اكس كاري عاديه، والديريفي ديال الان دو اكس هي 1 سور اكس معروفه هادي. داكوغ. دونك دابا هنا اش وقع؟ غادي نشوفوا نعم سيدي اش وقع. تزيد معايا هنايا اكس كاري موان 1 بريم، دونك بيناتهم موان، دونك هادي غنفكر فيها بوحدها وهادي غنفكر فيها بوحدها. الديريفي ديال اكس كاري دونك هي 2 اكس، الديريفي ديال موان 1 الله يعاون زيرو. هاد 2 اكس فاش مضروبه في اكس كاري هاهي ناقص هنا اكس كاري موان 1 فاش مضروبه في اكس كاري بريم. اكس كاري بريم عاوتاني هي 2 اكس، 2 اكس ما فيها باس نجيبها قبل، ها هي الضرب تبادلي عندك الحق تطبقها. دونك 2 اكس ها هي فاش مضروبه في اكس كاري موان 1 سور اكس كاري او كاري هي اكس على بويسونس 4 قوة قوة ا على بويسونس ان على بويسونس ان هي ا على بويسونس ان فوا ام. الوغ هادشي فاش نضرب هادشي نضرب في الان دو اكس بيان سور باقي سطر ما عرفناش هنايا سميتو، دونك اش غنقول هنايا غنزيد نكمل هادشي باقي. عندي اكس كاري موان 1 سور اكس كاري في ان سور اكس كسر في كسر بسط في بسط على مقام في مقام. دونك اكس كاري موان 1 في 1 هي اكس كاري موان 1 و اكس كاري فوا اكس هي اكس على بويسونس 3. دونك باقي ما وصلناش لوبجيكتيف ديالنا. غنكملو سيدي ونشوفو واش واقع. اجيو نشرو هادشي الفوقاني ونشوفو على وعسى يتبسط. الوغ 2 اكس في اكس كاري هي 2 اكس على بويسونس 3 moins 2x في x carré هي moins 2x à la puissance 3 moins 2x في moins 1 هي plus 2x وعندي x à la puissance 4 لتحت ها هي هنايا دونك عندي ln 2x هنا عندي بلس عندي x carré moins 1 sur x à la puissance 3 2x à la puissance 3 moins 2x à la puissance 3 اش بقات اولدي؟ بقات عندنا 2x هي اللي بقات على x على بيسونس 4. وإلا سمحتوا لي x على بيسونس 4 هي x فوا x على بيسونس 3. دونك بحال فككتها باش نختازل واحد x من الفوق مع x من هنا، دونك اوتوماتيكمون تبقى عندي جوج ln دو x. دونك ها هي جوج ln دو x على x على بيسونس 3 لحقاش اختزلت واحد x مع الفوق بلس x كاري موان 1 على x على بيسونس 3. دابا رجع معايا الجي اللي خصها تبان في البسط. شنو هي الجي؟ x كاري موان 1 بلس 2 ln دو x x كاري موان 1 بلس 2 ln دو x. اذا راه بانت لك ان الفوق راه عندي الجي لحقاش كلشي مقسوم على x على بويسونس 3. دونك هنايا x كاري موان 1
بلس 2 ln دو اكس، وهذه هي السباب انهم كرياو هذه سموها جي وخدموها وجبدوا لو سين ديالها باش يعرفوا لو سين ديال اف بريم. جيسبر بيان ان هاد لي غومارك كي سون بوينتي ان بتي بو يكونوا كلير بالنسبه لكم وتاخذوا فيهم وقتكم وتاملوهم مزيان، لحقاش الفهم ديالنا لي فونكسيون راه كيعمر عبر هاد المسائل، لحقاش ايتود دو فونكسيون نو سون اون تران ديتيدي لي فونكسيون. دونك الا سمحتوا لي دابا غنكتب هنايا دونك اف بريم دو اكس بالفعل كيف ما قالوا لنا هاد الناس هي جي دو اكس على اكس على بليسونس 3. دونك هذه هي اف بريم اللي طلبوا مني هاد الناس. مزيان اسيدي مزيان. اكيد دابا غيسولوا علاش، غيسولوا على لو سين ديالها. الوغ لو سين ديال جي دو اكس ديال اف بريم باردون متعلق بلو سين ديال جي دو اكس. انا غنقول لكم علاش و بيان سور شي وحدين فيكم راه غيكونوا عرفوا علاش. دونك سي لا كيسيون بي 3 بي. الوغ فوتر اتونسيون ماتنون 3 بي. تأملوا معايا اف بريم. اف بريم فيها بسط على مقام، هذا المقام اللي هو اكس اس 3 بما ان الدومين ديفينيسيون ديال اف سي 0 بلس لانفيني، دونك هاد اكس راه كينتمي 0 بلس لانفيني، اذا اي عدد موجب اس 3 راه كيكونت بيان سور حتى هي ديال الموجب. دونك لما فيها باس غادي نقولوا اكس على بليسونس 3 سي بوزيتيف car x elle est déjà supérieure à 0. Donc, il est سمحتوا le signe de f' dépend, le signe de f' dépend de qui? De celui de g de x. D'accord? Donc, le signe de g de x, déjà, هو le fruit de la première partie هي محطوطة كتسنى فيك تستعملها. Alors, donc, on a tout simplement واش غادي نقول؟ غادي نقول هنا tout simplement d'après la première partie 1. D'accord? هنا شوف اش غندير. غادي نحاول نمشي مباشرة لو سين ديال جي على شكل جدول. غنقول لهم نعم اسيدي جي ها كيفاش عاملة، اف بريم غتبعها، ها لي فارياسيون ديال اف. لاحظ معايا اش غادي ندير. الوغ اكس نعم اسيدي من 0 لبلوس لانفيني. جي دو اكس هي المسؤولة على الإشارة اللي غنبدا بها. قرا هادشي من 0 ل 1 كيفاش داير الجي سالبة، من 0 ل 1 خصني ضروري نبين 1 سالبة، ومن 1 بلوس لانفيني كيفاش داير الجي موجبة. نفس المعلومات اللي عندي هنا حولتها لجدول، وما تنساوش ان الجي ديال 1 شحال كتساوي 0. دونك جي ديال 1 سي 0. ها هي نعم اف بريم بيان سور غادي تتبع البسط ديالها اللي هو الجي. اذا هنا موان، هنايا 0، هنايا بلوس. بيان سور 0 ما كاين لا عند جي ولا عند اف بريم ولا عند اف. وهنايا سهلت عليا نجبد لي فارياسيون ديال اف. elle est décroissante ici et elle est croissante ici. داكوغ؟ وما ننساش دابا شنو هما لي ليميت ديال اف. هذا الطابلو فارياسيون ديال اف. طابلو فارياسيون ديال جي ما طلبوش من ليميت، ما حسبتش الليميت لحقاش ما طلبوش. بالنسبه لاف حسبنا الليميت لحقاش اف هي اصلا مركز او الغرض ديالنا في ليتيود دو فونكسيون. و 0 بلس شنو هي لا ليميت؟ سي بلس لانفيني. تذكرتوا بلا قلت لكم ادروات دو 0 غتكون ديكروسونت. ها انتم مكشوفه الي ديكروسونت. La limite plus l'infini الوليدات. Limite plus l'infini c'est plus l'infini. Donc là je vais mettre plus l'infini. Après خصني نحسب ليماج ديال 1. غنمشي نعمل سيدي غنقول f de 1. Bien sûr f de 1 الا لاحظتي معايا، لاحظ معايا f de 1. 1 au carré هي 1 moins 1 c'est 0. 0 sur 1 c'est 0. والان ديال 1 حتى هي 0. اذا اكيد ان f ديال 1 غتكون 0. دونك اكيد ان لا فالور مينيمال ديال f سي 0. دونك ما درت والو، فقط عوضت اكس بواحد هنايا وحسبت عطاتني 0. دو سيت فاسون غيكون عندنا ان طابلو دو فارياسيون تري افيكاس تري بوانتو مزيان ومغيز مزيان. هنا الا بغينا مثلا نفكروا في شي مسائل، سولتكم مثلا الله يرضي عليكم شنو هو لو سين ديال اف، اش غتقولوا لي؟ الزيرو هو لا فالور مينيمال، اذا اف موجبه توجور سيبيريور الى زيرو اذا راه اف موجبه. مثلا الا حتى ديال اف شي فونكسيون واحده اخرى، المهم هنايا باش نتعلموا نيتيديو لو سين ديال اون فونكسيون ابارتيغ دو سون طابلو دو فارياسيون. بيان سور الا سمحات لينا الظروف ديالو اننا نعرفوا شنو هو لو سين ديالو. كيف ما مسموح لي دابا هنايا اف بما ان عندها اون فالور مينيمال، اذا اف توجور سيبيريور الى زيرو، دونك اذا اف اللي توجور بوزيتيف. مزيان. وصلنا لعما سيدي لو تراساج ديال لا كورب اللي كيخلع بزاف ديال لي زيليف. لو تراساج ديال لا كورب ما هو الا تتمين او
هذا المشوار ديال ليتيود دو فونكسيون درنا نورمالمون راه الغرض ديالو هو نعرفوا لا كورب كيفاش دايره، وكتبان ان عندنا لي زيليمون اللي غنعرف منها لا كورب كيفاش دايره بيان سور. الوغ على بركه الله ها المعلم نعم اسيدي. لاحظ معايا ان بانت ليا زيرو وبانت ليا زيرو بلس لانفيني، دونك خدام غير في هاد لابارتي بالضبط، لحقاش اكس موجب ولحقاش اف حتى هي موجبه، اف فوق محور افاصيل بينه، لحقاش زيرو مع عمر اف ما غتكون لتحت، لحقاش اقل صوره ديالها هي زيرو، دونك ما كتفوتش هي هاد المستقيم، ما تقدرش تهبط تحت منه كيما هنا. على اي اول حاجه غندير بيان سور شنو هي ليماج ديال 1؟ ليماج ديال 1 سي زيرو، اذا غنقلب على النقطه 1 0 1 0 راه هي هذه بالضبط الوليدات. وهنا عندي ان فالور مينيمال ما فيها باس نشير لهم هنايا لا طونجونت اوريزونتال تحت، ملي كتكون فالور مينيمال كدير ان طونجونت اوريزونتال، ملي كتكون فالور ماكسيمال كدير عاوتاني ان طونجونت اوريزونتال. واخا الوغ هنايا ما عنديش بوان دانفليكسيون، ما عنديش بوان دانترسيكسيون ديال الكورب مع اي اكس، هذا ما مذكورش هادشي هنايا في التمرين، دونك ما غنستعملوش، غنستعمل فقط اش عندي ادغوات دو زيرو. اش واقع؟ لا فونكسيون عندها واحد لاسامبتوت فيرتيكال ديكواسيون اكس ايكال زيرو، وبالضبط ادغوات دو زيرو دالة من جهه من بلس لانفيني مع من جهه مع لاسامبتوت اوريزونتال باردون لاسامبتوت فيرتيكال اللي هي لاكس دي زوردوني اللي هي اكس ايكال زيرو. هذا هو اكس ايكال زيرو، اي نقطه خديتيها فيها تلقى اكس ديالها كتساوي زيرو، على اليمين ديال زيرو ها زيرو، على اليمين ديالو داله جايه من بلس لانفيني، الغرض ديالها هو تنزل لهاد النقطه هذه، دونك ها هي جايه من بلس لانفيني نزلات لهاد النقطه، وصلت لهاد لو مينيموم، ابخي خاصها تطلع. شكون غيتحكم في الطلوع ديالها؟ الا لاحظتوا معايا قبيله فاش دوينا على لا برونش بارابوليك، قلت لكم لا برونش بارابوليك نورمالمون قلنا دون دو ديريكسيون لاك دي زابسيس، قلنا يا هادي يا هادي يا هادي يا هادي، هادو حيدناهم لحقاش هادو ديالاش فوازيناج دو موان لانفيني، بقى عندنا يا هذا يا هذا، قلنا غنشوفوا واش كرواسونت ولا ديكرواسونت، داله الى كرواسونت، دونك يكون عندي هذا، اذا من هنا غنعرف راسي انني خصني نوض باش نمشي مع لا برونش بارابوليك اللي هي هادي. اذا ليكزيرسيس غيكون تم لا كورب ديال الداله هي هادي، ادغوات دو زيرو جاي من بلس لانفيني، وصلت لو مينيموم، ابخي خصني نطلع. شكون اللي غيحكم في الطلوع ديالي؟ غيتحكم في الطلوع ديالي لا برونش بارابوليك دو ديريكسيون داكس دي زابسيس او فوازيناج دو بلس لانفيني، دونك ماشي هادي، غتكون هادي، داكشي علاش طلعت منها ومشيت حاولت نبين لا برونش بارابوليك. De cette façon, غادي نكونوا كملنا ليكزيرسيس بروبوزي نيميرو 4. جيسبر بيان ان هاد لي 4 زيكزيرسيس تعاودوهم دو ا زد من واحد حتى الرابعه، غتلقاو راسكم اكيميليتو جمعتوا معلومات مهمه تعطيكم اون تري بون باز. بيان سور كاين دوطخ اكزيرسيس ديال لي زيكزامان ناسيونو، كاين لي زيكزامان بلون حتى هما فيهم الان، دونك خدموا مع راسكم الان، راكم غادي تكثروا الحظوظ ديالكم انكم تكون عندكم نقاط ممتازه. بون كوراج على ليكزيرسيس 5 ان شاء الله.